إذا غادي نبدا لا دوزيام بارتي كما لاحظتوا الإخوان. ديجا لا بروميير بارتي دوزناها خاصة بلو كادر جوريديك دو ترافاي، الإطار القانوني ديال الشغل. يعني هضرنا على لي كونطرا دو ترافاي، هضرنا على لي غولاسيون دو ترافاي قانونيا، يعني في القانون الشغل. هضرنا على لا سسبونسيون، هضرنا على لا سيساسيون، وهضرنا على اوتر شوز اللي هي اون غولاسيون افيك لو ترافاي. إذا بالنسبة لهاد لا دوزيام بارتي، هاد لا دوزيام بارتي جينيرالمون اللي هي لا بارتي ديال لي سالير، يعني اللي هي الأجور. نشوفو كومون يسو كالكول لي سالير، كي سون لي كومبوزونت دي السالير، المكونات ديال الأجرة، وأشنا هو القانون اللي كينظمها هنا. إذا كما كتلاحظوا ابارتير من لي نوسيون ديال الكور هنايا، عندنا غادي نشوفو بريميرمون لانترودكسيون، تقديم، يعني غادي نشوفو اش كيقول القانون، لي فورمول دو سالير، كيفاش كيتحسب لو سالير، لا فورمule donc du calcul, quelles sont les formes peuvent prendre la rémunération. شنو هي la rémunération، شنو هي les formes اللي يمكن تاخدها. donc نشوفو troisièmement qu'est-il de paiement de la rémunération, c'est-à-dire les modalités de paiement. شنو هما les modalités او التأطيرات القانونيه اللي كيأثر على القانون، يعني في البيمون، في الاداء ديال الاجور. Et enfin, donc, غادي نمشيو لو كوتي براتيك اللي هو كومون جيري لا ريمونيراسيون دي سالير او سان دو لونتربريز في سيرفيس دو باي، كيفاش كيجيري هاد لا ريمونيراسيون هنايا. وهاد لابارتي اللي هي مهمه هنا، اللي فيها هاد 11 نقطه. Donc, ce qui est important pour la partenaire, c'est comment calculer le salaire brut, comment calculer le salaire brut imposable, comment calculer le salaire net imposable, comment déterminer l'assiette de la cotisation de la CNSS, comment déterminer l'assiette de la cotisation à la CMR, mutuelle, assurance maladie, etc. Comment calculer l'impôt sur le revenu salarial, comment déterminer le net à payer ou bien le salaire net, comment calculer les charges personnelles, comment calculer les charges sociales, réaliser le bulletin de paye et le livre de paye, et comment les comptabiliser, faire la comptabilisation de la paye, et enfin comment faire remplir la déclaration à la CNSS ou bien à la CMUR ou la déclaration fiscale, l'impôt sur le revenu salarial. هذه هي la base ديال هاد لابارتي هنايا. ونشوفوا لي ديتاي. اذا قبل ما نمشي لهاد الشيء هنايا، دونك j'aimerais expliquer quelques notions ici concernant le code de travail. اش كيقول القانون ديال الشغل فيما يخص يعني لي سالير. كلمة سالير دونك ليزين ça veut dire أجرة. إذا التعريف ديال لو سالير et contrepartie de l'exécution de la prestation de travail occupe une place essentielle dans le droit de travail. اللي هما لي زارتيكل اللي كيهضروا على هاد لو سالير كما كتشوفوا هنايا قدامكم هنايا، اللي كيهضر على هاد لابارتي هنايا ديال لي سالير بالضبط. الفصول من معناها لي سالير اي لي بريم دونسيانتي من لي زارتيكل 345 حتى 355 دو لا لوا 65 99 غولاتيف او كود دو ترافاي، هو اللي كيهضر على هاد لو سالير هنايا كامل، وفيها بزاف ديال لي تيب. دونك غنشوفو لي ديتاي ديالهم. يعني او نيفو دو كود دو ترافاي، حيت غير هاد لابارتي هنايا راه غير ريزومي ديال هاد لو كود دو ترافاي. دونك اللي كيهضر على لي سالير ولا اللي كيهضر على لي بريم، دونك اللي كتسمى دونسيانتي اللي كتدخل مع السالير، دونك الفصول 345 حتى 355، يعني 45 46 47 48 حتى 55 من القانون رقم 65 99 المكون لمدونة الشغل المغربية. إذا ممكن ترجعوا يعني لو كود دو ترافاي فيه هاد لي ديتاي كاملين كيهضر على لو سالير. وهنا لو سالير مينيموم ليغال، يعني اللي كنسمح لها السميك. دونك يعني الفصول المنظمه، يعني هذا لو سالير هنايا من لي زارتيكل 356 حتى 361 من نفس لا لوا دو كود دو ترافاي. ولكن هنايا ردوا البال بالنسبه لو سالير مينيموم
راه كل مرة كيتبدل هاد الشيء، يعني كيكون مرسوم وزاري، يعني على حسب التعديلات ديال هاد لو سميك هنا، حيت كل مدة معينة. دونك إلا لاحظتوا معايا هنايا، ابتداء مثلا من 11/7/2011 ها لو سميك هنايا، مي اكتيلمون راه تبدل، راه عندنا في الكور غادي ندخلو في لي ديطاي هنا. إذا فوالا بالنسبة لي زارتيكل. دونك هنايا لي زارتيكل أكثر هنايا اللي كيهضروا على هاد لو سالير هنايا، سوا لو سالير مينيموم سوا لي زوطخ إليمون دو سالير. Par sa finalité alimentaire, il permet d'assurer، يعني هذا هو لو رول ديال لو سالير. أصلا ممكن نطرح سؤال، بوركوا اون ترافاي؟ علاش كنخدمو في نظركم؟ شنو هو لو بيت؟ سي بور توشي ان سالير. اي بوركوا لو سالير؟ علاش بغينا هاد لو سالير؟ شنو هو المغزى منه؟ سي سا فيناليتي اللي هي لاليمونطاسيون. دونك يعني بهاد السالير باش كندير لاليمونطاسيون، فاش كندير التغذية. il permet d'assurer ce qu'on appelle à intervalles réguliers. اش هنايا كاين شي حاجة ناقصة هنايا، اش يمكننا نديرو؟ اش كيس اسوري لو سالير؟ كلمات اللي يمكن نزيد هنايا. سي في نظركم؟ Elle permet d'assurer ce qu'on appelle la subsistance. شنو هي المعنى ديال la subsistance؟ C'est quoi la subsistance à votre avis؟ ندير عندي بين كولور روج هنا باش تبان لكم مزيان. يعني لو سالير il permet de la subsistance، يعني تواجد الإنسان، يعني اللي كيضمن الحياة الإنسان هو داك لو سالير. Et de sa famille، donc la subsistance de la personne et ainsi de sa famille، donc dans des conditions décentes. La Déclaration universelle des droits de l'homme a proclamé: quiconque travaille a droit à une rémunération équitable et satisfaisante. معنى هاد القولاني اللي هي تصريح ديال المنظمة العالمية لحقوق الإنسان، اللي صرحات ولا تحث على أن quiconque travaille a droit à une rémunération équitable et satisfaisante. هادي أنا. ألو سراج؟ وي. لا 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 نخدم. تسنى. لا لا يا أيضا اللي كيتصدر سوال ورا السلام مزيان. ود... هاتي السيام. اور كاد غير اسور الريزوم اختيار. تسنى. هي تقول تنمال عليك شاد جيت دار. وخلاص. صافي وتاكتيفا عاود. ما عليك شاد ارد. والسينغ على حسب. يلا واخا ودي يمكننا ان شاء الله. ايوا من نغلي كون سقسا هذيك. السلام عليكم يا ربي.
اشنا هي هذه المقولة الإخوان إلا فهمتوها؟ اشنا هي المعنى ديال هذه المقولة؟ Quiconque travaille a droit à une rémunération équitable et satisfaisante. هي صيفطتها لكم، شفتوها؟ كل من يعمل له الحق في مكافأة. ملي كنقولوا مكافأة يعني أجرة عادلة مرضية سافيدير تكون يعني داك الأجور يعني مناسبة للكفاءة المهنية ديالتو وعلى حسب السلم ديالو ليشال. هذا هو البرانسيب ديالها. هذا التصريح ديال المنظمة العالمية لحقوق الإنسان، سيتادير كل شخص ملتزم بعمل يعني سو فورم دان كونطرا دونك له الحق الحصول على أجرة اللي هي ستان دروا، يعني راه الحق هذاك ستان دروا. دونك ولكن هذه الأجرة تكون مكافئة مناسبة يعني عادلة، ما يمكنش يكون لا ديسكريميناسيون. حيت إلا كتلاحظوا مثلا أو نيفو دو ماروك راه كاين هاد النوع ديال الحيف، حيت كاينين الناس كيتوش بيان، كاين الناس اللي ما كيتخلصوش مزيان. دونك ما كاينش يعني داك العدالة يعني في هاد الأجور هنايا. كاين اللي كيخدم اكثر من جهدو، كاين كاع اللي ما كيدير والو. دونك يعني بان الاجره ما كدارش يعني بواحد المكافاه اللي هي قانونيه. هذا هو البرانسيب ديال هذا كي كون ترافاي a droit à une rémunération équitable et satisfaisante. إذا selon le code du travail marocain, donc on entend par rémunération, il faut entendre le salaire ou le traitement ordinaire de base minimum. Donc ملي كنقولوا كلمة rémunération اشنا هي المعنى ديالها؟ la rémunération c'est-à-dire c'est le salaire ou bien ce qu'on appelle le traitement ordinaire. كلمة traitement ordinaire. Et dans le salaire, c'est une rémunération pour les ouvriers، يعني la contrepartie ديال les ouvriers كنقولها بالنسبة للناس اللي كيتصنفوا في les ouvriers العمال. يعني كنقولوا العامل ياخذ مقابل أجرته. Le traitement, c'est la rémunération pour les fonctionnaires. Donc كاين l'appointement, c'est la rémunération pour les employés. أصلا rémunération راه نيت salaire. غير فين كيختلفوا هنا كيختلفوا على حسب لي كاتيجوري. إذا أصلا لا rémunération راه ثلاثة الأشياء، ممكن تكون salaire، ممكن تكون traitement، ممكن تكون appointement. كيتسمى بالعربية الأجرة والراتب. الراتب الشهري، الراتب هو تريتمون، دونك كيتنطق على حساب لي فونكسيونير. مي كلمة ريمينيراسيون راه هي نيت سالير. لا rémunéré ça veut dire la contrepartie داك لو travail fourni. Il faut entendre le salaire ou bien traitement ordinaire de base au minimum et tous les autres avantages et accessoires payés. يعني دائما هنايا في لا rémunération ملي كنقولوا كلمة rémunération كيكون فيها بزاف ديال لي كومبوزونت. كيكون فيها السالير دو باز، كنسمح لها السالير دو باز ولا السالير مينيموم ولا تريتمون اوردونير دو باز ولا المينيموم.
plus les autres avantages. يعني هنايا الفرق بين السالير والريمينيراسيون. الريمينيراسيون كتحتوي على السالير، وما يمكنناش نقولوا بانه السالير هو لا ريمينيراسيون، حيت لا ريمينيراسيون كيكون فيها اضافات. كنقولوا كلمه ريمينيراسيون كنقولوا سورتو في لا كونطابيليتي ريمينيراسيون دو بيرسونيل. دونك فيها ياش كيكون فيها السالير دو باز، كيكون فيها لي زافونتاج، يعني toutes les sommes reçues par le salarié. اصلا كلمه ريمينيراسيون هو لو سالير بروت جلوبال. La rémunération هو le salaire brut global reçu par le salarié. إذا نكمل أنايا. دونك قلنا بالنسبة لو salaire, le traitement c'est un traitement de base au minimum de tous les autres et tous les autres avantages et accessoires payés. Les avantages يعني الامتيازات والإضافات اللي هي payées directement ou indirectement. كاين شي حاجة اللي كياخدها directement ولا indirectement اللي كتسمى les avantages هنايا soit en nature soit en argent et en espèces et en nature. ممكن يكون نقدا، ممكن يكون en nature par l'employeur en raison de l'emploi de ces derniers. Donc le fait هنايا فاش كيكون le salarié ou l'ouvrier ou la personne qui travaille, donc le fait de travailler ou bien de fournir le travail, l'employeur a l'obligation de payer à de la rémunération là de le salarié. Or le salaire, élément essentiel de contrat de travail, le salaire est l'élément essentiel في contrat de travail, n'est pas figé mais évolutif. يعني ماشي شي حاجه اللي هي figé fixé mais il est évolutif. Évolutif ça veut dire كيتطور. ما يمكنش مثلا تبقى الاجور دائما يعني في لا ستاغناسيون، لا بدا يعني شاك مثلا كل عام دابا سورتو التطورات الاقتصاديه اكسيتيرا، الزياده ديال الاسعار، يعني حتى الاجره هنايا كتكون ليفوليسيون، ولكن يعني درجه التطور ديالها يعني هناك اختلاف بين الدول. إذا actuellement avec l'application des 44 heures par semaine et le changement du SMIC. يعني actuellement هنايا بالنسبة للحاجة اللي هي مهمة بالنسبة لهذه الحالة ديال لو سالير هي تطبيق ديال المدة القانونية لعدد ساعات في السيمانة في الأسبوع اللي هي 44 ساعة، وكذلك لو شونجمون ديال السميك. كلمة سميك هي ما معنى سميك؟ SMIG. C'est quoi SMIC قال يا إخوان؟ ما عرفتوش؟ إذا c'est le salaire minimum interprofessionnel garanti. الحد الأدنى للأجر، أقل ما يمكن يعني أن يتوصل به الأجير، اللي كتسمى الأقل الحد الأدنى للأجر. Dans ce qui va suivre, donc nous soulèverons les principes questions relatives à la rémunération du salaire dans une première section pour permettre aux stagiaires d'agir donc en toute connaissance du cause. Dans la deuxième, donc, et de se préparer pour la comptabilisation des différents éléments de paye et des charges personnelles. Et là, voilà بالنسبة لهاد l'introduction.